و سعادتی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اہلاً و سہلاً و مرحباً جمیعاً۔ باسم شعب جمہوریت پاکستان و حکومتها و باسم شخصی اتقدم بأحر التہانی و اصدق التبریکات والآمانی الى خادم الحرمین شریفین جلالة الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وإلى صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمين الأمير محمد بن سلمان وإلى إخواننا وأخواتنا المفتخرين في المملكة العربية السعودية بمناسبة اليوم الوطني المبارك. وإن قلبي وأنا أسجلها هذه الرسالة يمتلئ بالامتنان والسرور إذا ما لقيته من حرارة الاستقبال وكرم الضيافة أثناء زيارتي التاريخية المؤخرة إلى الرياض. وإن شعب باكستان يشاركني في تقديم خالص الشكر لجلالة الملك سليمان ولصاحب السمو الملكي ولي العهد على نجاح تلك الزيارة الزاخرة بالمحبة والذكر الخالدة. إن روابط التي تربط بين بلدين شقيقين تبنى على الإيمان والتاريخ والثقة، روابط أبدية وراسخة مستديمة. أيها الحضور الكرام، مع إخواننا وإخواتنا في المملكة نفتخر أشد الافتخار بمسيرتها الملهمة في مضامين التقدم وبالمكانة الرفيعة التي تتبوها في العالم اليوم تحت رؤية ثاقبة وحكمة سديدة لصاحب السمو الملكي ولي العهد. أيها الحضور الكرام، إن شعب باكستان يشاركني في تقدير كرم المملكة وجودها الذين ساعد على استقرار اقتصادنا. وخاصة لن ننسى أبدا مواقف التضامن التي أبداها قادة المملكة وإخواننا السعوديون مع باكستان أثناء توتر مع الهند في مايو من هذا العام. وفي الوقت نفسه فإن المملكة هي الوطن الثاني للملايين من الباكستانيين الذين يساهمون بفاعلية في تنمية وازدهار بلدين الشقيقين. وفي هذه المناسبة السعيدة لليوم الوطني أجدد تأكيد الالتزام باكستان الراسخ بتعزيز هذه الشراكات المستديمة. نسأل الله تعالى أن يحفظ المملكة العربية السعودية ويمنحها دوام التقدم والوحدة والمجد. عاشت أخوة باكستان السعودية وعاشت المملكة العربية السعودية. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سعادت الاستاذ الأمیرال السید نواف بن سعید المالکی، سفیر خادم الحرمین شریفین اسلام آباد، ایها الضیوف الکرام، سیداتی و سعادتی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اہلاً و سہلاً و مرحباً جمیعاً۔ باسم شعب وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف سعودی عرب کے عالمی دن کے موقع پر پیغام دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا سعودی عرب کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہیں جو ہمیشہ قائم و دائم رہیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔